السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديال اليوم. ميماتي الغاليات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ العائلة ديالي اللي كاينه في الجالية المغربية للخارج، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. حتى الولاد اللي كانوا كيتفرجوا فيا حتى هما، يا كلشي لاباس بخير، ايوا الحمد لله. والله الا توحشتكم البنات، الصراحة راه غبرت عليكم. انا ديما كنقول لكم غير الظروف البنات اللي هي ما كنشوف الناس، كنخدم في القناة وداكشي والتفاعل ناقص وهذا كنعجز، ما نكذبش عليكم ما كنعجز. انا غير توحشتكم وقلت نوض ندير لكم هذا الفيديو هذا اللي هو البنات غادي ندير معكم ان شاء الله مسيمنات ديال المقله عامرين، مسيمنات عامرين من البنات. باش عامرين البنات بالطون. اييه بالطون، عرفتكم غادي تستغربوا غتقولوا كيفاش مسمن بالطون. البنات راه كيجي غزال وكيجي روعه، غير صدقوني جربوه راه غادي يعجبكم ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا البنات انا راه درت واحد 3 زلاف ديال الدقيق، ودرت زلافه ديال الفينو، وشوية ديال الملح، وشوية راس معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الخبز. صافي ودلكتها مزيان كيف ما كتشوفوا راه مدلوكه. صافي هنايا بعد ما دلكتها مزيان، ما بغيتش نطول عليكم وداك الشيء، دلكتها ودرتها في هاد البلاستيكه هادي باش تزيد ترخى مزيان، باش ملي نكون قرصتها وداك الشيء ما تجيني زوينة. البنات في الحشوه غادي نحتاج بصيله، بصيله خضاريه ديروها، كانت عادية ديروها. كاينه الفلفله كيف ما كتشوفوا بعد ما غسلتها ونقيتها، وكاينه البنات خيزو. انا البنات ما كانش عندي القرعة courgette، ما كانتش. صافي داكشي اللي انا ديما البنات كنقول لكم، قناتنا قناة البساطة، لا ما كانت شي حاجة راه ماشي مشكل، راه كنقضي يعني بداكشي اللي كاين، واش فهمتوا؟ صافي البنات بالنسبة للتوابل عندي الملح، عندي البزار، عندي شوية ديال التحميره، وكاينه البنات الزيت ديال الطون. صافي هادشي اللي كاين. وكاينه الهريسه، غير نسيت البنات ما حطيتهاش ديك الساعة، كاينه الهريسه وكاينه الشعرية الصينية، كنت غنقول لكم الشعرية الصينية. صافي ايوا. وكاين الزيتون كيبقى اختياري، انا ما درتوش، ما كانش ما درتوش، انا موالفه كنديرو، ولاني هاد المرة كيف ما قلت لكم ما كانش ما درتوش، انا غير تشهيتو وصافي قلت والله حتى نوض نديرو. كان كلشي داكشي اللي يعني الاساسي اللي غادي نحتاج كان صافي، وقلت غادي نوض نصورو معكم علاش لا. صافي البنات كيف ما كتشوفوا عجنت العجينة ديال المسمن، خليتها ترتاح، ودابا غادي ندوز للحشوه. كيف ما كتشوفوا كنقطع بصيله البنات طريفات صغار متوسطين، ما كبار ما صغار. صافي غادي نقطعهم وغادي نديرهم البنات كيتشحروا مع ديك الزويته ديال الطون. صافي بعد ما غادي يتشحروا غادي نزيد عليهم خيزو محكوك في الحكاكه المتوسطة، ماشي ديك الرقيقة كاع، ماشي في الجهة الرقيقة، في الجهة الغليظة. صافي والفلفله حتى هي غادي نقطعها مربعات صغيرة فحال الشكل ديال البصله. صافي هادشي اللي كان. الا كانت القرعة عندكم courgette حتى هي حكوها راه كتجي زوينة. صافي هادشي اللي غادي نحتاجو. غادي نحتاج البنات واحد بواطه ديال الطون. صافي هادشي اللي كاين. انا البنات هذاك الزيت هذاك الزيت اللي عندي هو اللي غادي ندير، ما غاديش ندير الزيت الاخرى كاع، مازال الزيت العادية ما غاديش نديرها. صافي غادي ندير غير الزيت ديال الطون. صافي البنات هنا في المقيله كيف ما كتشوفوا درت البصله، غادي نزيد عليها هذاك الزيت ديال الطون. عرفتوا البنات هاد المسمن عامر، عرفتوا شحال كيجي بنين، كيجي بنين عرفتوا تقدري تاكلي وحده بوحدك. معنا البنات كنديرهم كبار، هانتوما غادي تشوفوا كلشي كنديرهم كبار، تقدري تاكلي وحده بوحدك وما تشبعيش منه. وما واخا ديك الكمية ديال الزيت وكلشي راه ما كيضر لا في المعدة لا حتى شي حاجة. بالنسبة للبنات اللي كضرهم المعدة وداكشي مع الزيت ما تخافوا من والو، عرفتوا راه كيجي بنين وما تسخاوش، يعني ما تسخاوش منه، ما تشبعوش منه الصراحة الله. غير صدقوني جربوه راه غادي يعجبكم ان شاء الله. ديروه فحال هكا في العشية جايين عندكم الضياف، وكيجي زوين احسن من ديال الزنقة الصراحة. داك ديال الزنقة ما كيكونش عامر فحال ديال الدار. ايوا هذا ما كان. ايوا الناس اللي كيسولوا عليا فين غبرت، علاش غبرتي، كاينين بعض الناس كيسولوا عليا، يسول فيكم الخير. ولهلا يخطيكم عليا. والله البنات كنغبر غير كنشوف المشاهدة ناقصه، وانا عارفه المحتوى ديالي بسيط على قدي. كيقول لك واحد المثل، لبس قدك يواتيك. انا ما كنكلفش على راسي، قناتي قناة البساطة البنات، داكشي اللي عندي كنديرو معكم، وكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم. تعاونوا معايا حتى انا راه حتى انا هاد القناة راه باغا نخدم على راسي الصراحة، الله باغا نخدم على راسي، عندي بنيه صغيرة ما نقدرش نخرج نخدم على برا، وداكشي درت هاد القناة باش نتعاون بها على راسي. نتوما عارفين البنات، اي وحده مزوجه ولا ماشي ما مزوجاش، يعني باقا بنت في دارهم ولا مزوجه وداكشي، كتحتاجي المصروف ديالك الخاص بيك، يعني واخا مول الدار يعطيك واخا كلشي، ضروري كتحتاجي نتيا فوق داكشي اللي كيعطيك هو، ضروري كتحتاجي. نتوما عارفين البنات، حنا البنات ولا العيالات الاحتياجات ديالنا كثيرة، ضروري ما خاصك تخدمي على راسك. البنات الخدمة ماشي عيب ولا حرام، المهم ما ديريش شي حاجة خايبة. وكان الا كانت عندك شي موهبة، نوضي اي موهبة في الخياطة، في اي كان كتنقشي بزاف ديال الحوايج، نوضي الحبيبة ديالي شمري ليا على دريعاتك ونوضي خدمي ليا على راسك. واخا الرجال يعني يعطيك، يعني الرجال بطبيعتهم هما هكا، واخا يعطيك واخا كلشي، ماشي فحال انتي كتحسي براسك كديري شي حاجة. ايوا ان شاء الله الله يعاون الجميع. كيف ما كتشوفوا راه قطعت هذيك الفليفله زدتها على البصله، وغادي درت تقريبا تما واحد معلقه صغيرة ديال الملحة ومعلقة صغيرة ديال التحميره. البنات كيف ما كتشوفوا انا راه شاده بيد وكنصور لكم بيد، ودرت هنايا معلقه صغيرة ديال البزار. صافي البنات هذه هي التوابل اللي كاينه، وكاينه راس معلقه صغيرة ديال التحمير ديال هذيك الهريسه. صافي البنات هذا مكان، وخيزو ها هو حتى هو غادي نحكو. صافي سمحوا لي البنات على التصوير، والله راه غير ما عنديش البنات هذيك ال ring light، ما عنديش، غير كنديباني وصافي. المهم خدامه معكم وصافي، ما كنبخل عليكم حتى شي حاجة، ونتمنى حتى نتوما ما تبخلوش عليا، والله يجازيكم بالخير ولا لا يخطيكم عليا ان شاء الله. صافي هنايا البنات خليت الحشوه البنات كطيب. صافي بعد ما طاب كلشي، طابت الفلفله البصله كلشي طاب، درت الشعرية الصينية. انا البنات راه صورتها معكم، راه ما عرفتش كيفاش مشى ليا المقطع بصراحة. صافي درت الشعرية الصينية حتى هي، درتها في الماء طيب، الماء يعني يكون غليان مزيان. صافي درتها في داك الماء طيب فاش ترخات. صافي صفيتها من داك الماء وقطعتها طريفات صغار، وزدتها على الحشوه، وزدت واحد البواطه ديال الطون. صافي زدت بواطه ديال الطون، واحد البنات سميتها كنوره ديال البقري، كتبقى اختيارية، بغيتو ديروها ديروها، ما بغيتوش لكم الاختيار، انا بعدا درتها. صافي هنايا وعرفتوا البنات هاد الفيديو مشاو ليا بزاف ديال المقاطع منه، ولاني قلت والو غادي نحطو لكم، حيت صافي صورت وكان صافي كان صورت وانا غبرت عليكم، وصافي قلت والو غادي نحطو اللي ليها انا عارفاكم اخوتي وخواتاتي قابلين عليا. صافي من بعد البنات هذيك الحشوه غادي تطلق لينا الزيت، هذاك الزيت البنات غادي هذيك الحشوه فاش غادي طيب غادي نصفيو هذيك الحشوه، غادي نصفيوها هذيك الزيت اللي غادي تشيط لينا هي البنات. ملي غادي نعمر البنات المسمنه وداكشي، ملي غنبغي نرش المقله بالزيت، غادي نرش بهذاك الزيت اللي صفيت. كيف ما كتشوفوا ها هو واضح ليكم، فاش كنقرصو داكشي كنقرص بالزيت للبنات ديال الحشوه، ما كنديرش كاع الزيت الاخرى. صافي البنات ها هو المسمن ديالنا بعد ما طاب، راه درت لكم داكشي خفان زربان، ما بغيتش نطول عليكم بزاف حيت ما باش ما تملوش. وصافي البنات ها هو المسمن ديالنا كيفاش جا، انا غنقطع معاكم، والله يجازيكم بالخير، ما تبخلوش عليا وفرحوني، شجعوني اخواتاتي باش نخدم حتى انايا في هاد القناة، والله الا محتاجه ليها مادام درتها وداكشي الا محتاجه ليها بصراحة. صافي البنات ها هو المسمن ديالنا كيفاش جا، خاصو غير واحد البريري داتاي، انا راه كنت معمراه موجداه. صافي هذا هو المسمن ديالنا، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم وبالتعاليق ديالكم زوينة، واللي كيشاهد القناة ديالي اول مرة. ما تنساش تخلي واحد البصيمه وتخلي واحد دير لي واحد abonné باش تحفزوني وتشجعوني ان شاء الله. وكاع اللي ما لقيتو ما تقولوا خليو ليا قليب باش تشجعوني، وشكرا لكم بزاف ومع السلامة لفيديو قادم ان شاء الله.